مزية كنا احنا نتمناو ليه، هو اللي حب يتمنى هو الاول باش نعطوا له واش كان حاب متمني، وباش هما حبوا يديروا له التبهدايل حبينا نسقموها. انت زدتي جيتي قوتيها، وليتي انت تاني تحلمي باش ديري له طوموبيل. شوفي داك العقل ديالك اللي عندك يا مايا، خدمي عقلك شويه، خدمي عقلك، عقلك ولا كي zéro، غير شواربك راهم يكبروا. سقمي روحك شويه. رحتي نحيتي هادي، شتي موسوسه كاع مقوده. علاش نحيتي هادي؟ علاش؟ بصح كي درتي هكا زعما باش تباني بيها تشبهي العتروس، même هكذا de côté تشبهي العتروس، والله غير العتروس. شغل هادي هكذايا مقوده على بالك، ويعجبكم شغل تقولوا ما باش تقولوا هذيك تكساس. شفتوا كيفاش ديروا كيما فوبيا؟ ها شفتوا؟ اعوذ بالله، اعوذ بالله، اعوذ بالله. هاد الناس هادو انا ما فهمتهمش. المهم خلينا منهم. تبع تبع. هنايا انا فرحت، قلت شريت له طوموبيل، c'est bon، تهنينا منه، هضرنا كدا، الشعب ناض تعاطف مع السيد وشرى له طوموبيل. السيد في الاخر جا دار زاد. شفت هذيك الضحكة تاعو الاولانية مسكين اللي قهرتنا، قال يتمنيخو بيا هادو ما جابوا لي moto. دوكا ديما يا دوك تتمنيخ بينا. انا جايب ولادي معايا، كنا حنطلعوا نضربوا دوره قبل ما يأذن ونشيلهم كش حوايج وندخلوا للدار نصوني و les feux de détresse. دوكا moto نروح ندار مع السلطات، نقول لهم السلطات تحنوا عليه، خلوه يروح مع ولادو، واحد من القدام وواحد من اللور. لا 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 خو، لا لا، quand même هما خبي دوك الدراهم وديري تيليطون. بعثوا لنا في ال privé، قال يا اخي انتم معروفين زعما تحشموا منا. قال اسمع، راح ندير لما مع فلان، est-ce que تزيدوا لنا كش حاجة ونشريو له طوموبيل. في الخير خصنا كاع نديرو اليد في اليد. سمعتيني مايا؟ سمعتيني ولا لا؟ لا تبالا خصك ديري السيكسي هاكي. ستي قوتيها قوتيها قوتيها. الو قال اوبيرا انا مايا رجيل، ها واش خصنا، ها واش خصنا. زيدي كتبي الطحان تاع بن طحان اللي عندك معاهم، هذاك واسمه هشام القوقو، هشام الكوكا، وتخبى دوكا مع المرأة السعيدة. ما هو يطيب، ما هو يبان، ما هو يدير والو. كي هو كيسالم الاكل ما مش يبانوا لي. الله يجعل الخير في هذا رمضان، ما يبانوش وقلا ما يفطروا رمضان ولا ما بيش، ولا ما يروحوا ولا يسهروا في المحشاشات، والله ما على بالي ولا ما يروحوا. المهم اللي شافوا يصوره لي ويبعثه لي، جزاه الله خير. شكات بيك طاطا زوليخة؟ انا شكات بيا يا يما؟ شكات بيا؟ ما ديرهاش طاطا زوليخة، ها طاطا ما ديرهاش. non لا لا، غير مونتاج. خلي الله يسهل ولا صح فطورك. المهم خلونا، تحياتي لكم. كمل كمل معايا. الزغاريت les feux d'artifice الصفاقيت. تبغي نجيب لك سيارة، لكن للأسف مقدوري كان moto. ها كسروا لي السيد. ها هي ولا غير bien. انا غادوني غير هذوك الدراري برك يجاو معاك، كيفاش راح يروحوا؟ نشد لهم clandestin، ندير نحط لهم clandestin، بابهم رايح في ال moto ولا يطلع باباهم يوصل واحد ويقعدوا واحد تما قاو capable يخطفوه. ربي يهديكم يا رجال، كي ديري الخير ديريه commun شغل كاع. هادي ماشي باش تكون الفرحة كبيرة، ما تفكريش غير على اسمك، شغل راني درت الخير زعما تعطي الناس. العام اللي فات تمدي لي في البريات في المية آلافات العجايز ربي يحفظهم لنا، وتعطي لهم في الورد مساكن، ها parce que عمرهم ما شدوا ورده من الاب، parce que عندنا الاب حنا مقود في الجزائر، تحياتي ليه malgré tout هم رجعونا رجال. كفان jamais تجيب يما، يجيب لي يما jamais جاب لها ورده. الا مسكينه شرا لها الكبش هكذاك راهي champion du monde ولا لا؟ لا ورده ما تجيبوهاش لوالديكم. كي عطات لهم الورد راهم يحسوا بواحد الحنان، ولاو يربوا ولادهم باش يحبوا مايا رجي. باش تشوف، bien sûr عندها الحق، انسان عطاتها احساس خصها تطبق كاع واش راهي تقول لها الاخرى، فاهم؟ شو انا بالمغرف للفم وانت بالعود لعيني، ما جاياش. ربي يهديهم. شراتهم هكذاك، حبت دير اللقطة هادي هكذا، حبت دير اللقطة هادي. قالت لك non، ماشي مشكل، الشعب يحب الاستعطاف والاستعطاف يحب الشعب، وهي رايحه. معليش معليش، malgré tout نقول لك bon travail، درتي عمل هكذا جميل جميل جميل، parce que نشوف المنطق، خليك من الاخر، فهمتيني؟ oui merci، فهمتيني ولا لا؟ هذه هي الحكايه. كون زدتي شوية هكذا، كون زدتي لميتي منا 10 ملايين، 20 مليون مليه، 30 مليون منا، زيد انت شويه، نزيدو حنا شوية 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 شويه، ونفرحوا بواحدة صغيرة هكا، الطو ولا بيكانتو ولا كش عفسه صغيره، ولا المهم تكون سيارة وخلاص، تمشي اربع roues. ايه رحتي استبقتينا، شغل زعما انت عندك فايقه، زعما حنا moto، شغل زعما شغل جات كبيرة زعما moto. وما تزيديش تكرمي الناس في الساحات، ها كرميهم، روحي لديورهم، ديري لهم surprise، ها ما تمونطيش الفيديو كاع من الاول للاخر، ومن بعد زعما تجيك شغل زعما درتي انجاز، تروحي تلبسي الروبا وتجيبي الناس اللي تصور وتطلقي لي هذوك، تقاودي علينا، تقول ما درتيش كاع الخير. سطري روحك، سطري روحك. ومن بعد الصفحة تاعها تحطو في story: شوفوني اني ندير في الخير. اللي داير الخير يكون حاضر ولا ما يكونش، فهمتيني؟ ما خصوش يصور ويبين. قوقاو مخك كاع راه في شواربك، تخمي بشواربك، ها هاكا رايحة في Alger، شغل Alger تاع قودي على روحك. كنتي داير الحجاب، كنتي داير الحجاب ونحيتيه، كنتي مسطوره من بعد وليتي تقنبي. شوفي ربي كيفاش تدل، كيفاش يطيحوا عليكم. شعب مهبول، حاجة اللي ما يستاهلهاش. راح خويا، راح دي حكايتك، راح تقود على روحك. انتوما قاعد تموتوا على التحديات هادو، يلا راح تقود على روحك. استغفر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تحياتي لهاد اللي حيجيبوا لي صدمة نفسية هذا، تحياتي ليهم، تحياتي ليهم. زادوا جبدوا اسمي في الفيديو وفي هذاك ال choc اللي كانوا فيه. شوف معاه. اوبيرا ما تخافش، المصغر راهي تطير. اوبيرا ما تخافش، المصغر راها تطير، عنده الحق. اوبيرا ما تخافش، المصغر راهي تطير، وانا وصلك هذا الفيديو راك عارف شا دير. bien sûr خويا. المهم الفيديو تحياتي اليوم راهو طويل، فيديو راهو طويل. تحياتي ليكم وردوا بالكم، والله غير تعجبوني، شغل نعيش معاكم لحظة تاع suspense، راك فاهم؟ شغل نشد روحي نعاود نطلق روحي، فهمتني ولا لا؟ والله غير عفايس bien هادو تشوفهم في بلادي، ولاد بلادي بكاع هاد الاخر هكذا bien عفسه، شغل تحياتي ليهم، والله ما عندي ما نقدر نقول. هنا راي في السجن، صباح الخير خويا، روح خويا روح، bad boy تحياتي، روح خويا روح. مازال تهضر لي على الاخر. ما نعطيك واحد السؤال، ما هي الفائدة من هناء بيوتي؟ ما هي فائدتك عندما تنظر إليها؟ أعطيني برك السؤال الجواب. ما هي فائدتك كي تقنبع لك هي؟ ما هي فائدة؟ أنت واش راح تدي منها زعما؟ قل لي زعما أنت واش راح تشوف منها؟ شفت غير الكبت، هاك مكبوت. شفت كيفاش؟ هاك مع نفسك وراك استعرفت بنفسك. شوف لي من تتشبه، شوف. انت راكي تشبهي كيمو، كيمو شباب، هو يشبهني وخا الشبه 40، على انت وخوك ما تشبهيش. كيفاه؟ وخلق الشبه 40، على انت وخوك ما تشبهيش. يخلق كم؟ وخلق الشبه 40، على انت وخوك ما تشبهيش. يا يما على ديك الحمارة جديدة مع هاد الحمير اللي عندنا. يا يما هما نهار كامل وما يدخلوا فيهم هادوك هكاك يدخلوا هكذاك، هكاك يدخلوا لها منا، يدخلوا لها منا، يدخلوا لها منا، يدخلوا لها منا، يدخلوا لها منا. هذيك البرة الرقيقة وفرحانة، ومن بعد تجي تقول لك يخلق من شبه 40. دوك هادي ماشي تشدها ديرها rôti في ال four هكذاك، تحطها ديرها un beau rôti وتعطيها للقطط والكلاب اللي عندنا les sauvages اللي خصنا ندو معاهم الحسنة خير من هاد الحمير اللي رانا عايشين في وسطهم. بيني وبينك ولا لا لا. شفت كيفاش يوصلوا، شفت كيفاش تقول لك يخلق من الشبه هنا، من الشبه 40. شفت كيفاش شد ديك الوقاحة. وشكون ماشي قال المراة كيما هي ولا هي ما عاودت وجهها، قالت لك مخنت تشبه لها. تحياتي لوكيل الجمهورية وتحياتي كاع المحكمة شلف، جزاكم الله خيرا. تحياتي كاع للشرطة التي ألقت القبض عليها ودفعتها وبعثتها إلى المحكمة. كاع انتم شواكر. أنا السلطات شوف وراكم قاتليني، شوف منحيلي لي الغمة. شفت الغمة؟ والله غير راكم غنحيلي الغمة. ما كاش فيكم اللي راهو. شوف دوكا رانا كاع معاكم، الشعب كاع مع الجزائر والسلطات كاع رانا معاكم. رانا نستناو برك المخنثين رانا حيلحقوا. على بالنا باللي راح ديروا لنا هده، ما راح شوف تنحنا من بالنا شغل كثر من الضربة تاع 82 مع الالمان، ربح ماجر وعصاد وليكيب وتحية الجزائر، تحياتي ليهم. شغل ديروا لنا هده هكذاك الشعب كاع يدير عرس عباك. شغل نديروا له يوم عيد، يوم القضاء على المخنثين. على بالك ما عندها تولي هكاك البيبان محلولين، الانسان يجوز في الطريق يقول لك السلام عليكم اختي، تقول له عليكم السلام خويا، تحياتي ليك، تحياتي ليك. Non parce que نتوما على بالي malgré tout في ال début او يكون فيكم هذيك التربية شغل مازالك ماشي مرودي bien، capable تتغلط تما غير سلام سلام وتحبستم. هذه الحكاية. وليتي تشبهي روحك بمخنث. شوفي ديك الوقاحة اللي عندك وتعرفي غير تشطحي. وين نشوف جدك نلقاك انت غير مقنبعه في les fêtes وفي الصالات وفي les pistes. وين تروحي؟ داروا حفلة تاع مارساي، هاي راحت لمارساي. داروا حفلة في مونتري، هاي راحت لمونتري. داروا حفلة في باريس، تشقى وتشد TGV وتروح لباريس. غير هكا باش يجي واحد يصورها وتقنبع في la piste هكا وتوري لكم هذاك الجسم تاع المطاط اللي عندها. قتلوها بالسيليكون، يتقبوا فيها منا وينحوا لها منا ويعمروا لها منا ويطلعوا علينا ويبدا يتقولوا علينا. شفتي يا اختي، شفتي كيفاش وليت انا؟ اي كنت تعرفي كي تشوفي تصاوري كنت صغيرة، كنتي دايرة كي الحربايه، كنتي multicouleur، هذيك الالوان اللي تعطاو لك غير القباح، غير هذاك اللي تاع مهم. ما نقدروش ندخلوا في قضاء الله وقدره. ربي كتب عليك السجن، راكي في السجن، ربي يسهل عليك. انا ما ندخلش روحي. انتي مايا رجيل، منى الامام، شيراز، داليا، دنيا، هذاك اللي وشم، اللي وشم لهم، اللي وشموها، مهم كاع راهم في السجن. الحبيب هيمون 4 سنين، كفاهم كي نقول لهم ما تغنوش على الوقاحة، هما يغنوا على الوقاحة. السلطات ادخل، السلام عليكم، كاش هضره واحدة اخرى، فهمت؟ تحياتي للسلطات. C'est bon. شوف. مسيو امين السيد، انت مريضه نفسيا. على بالكم هاد البنات هكا كيبداو يشوفوا بزاف روحهم ويعجبوا روحهم وماشي جمال تاعهم شغل كاع اصطناعي، وتقول لك انا شابه. اقسم بالله يا البنات غير عرفوها مريضه نفسيا. جميع بنت هكذاك تبدا تبوتوكسي هكذا نهار كامل يتبوتوكسي، بوتوكس منا، بوتوكسي منا، الفيلر، السيلر، القنبيع، كلش يعمروا منا عينيهم تجريهم، ومن بعد تطلع تزوخ لك تقول لك انا شابه، وتبدا تقول عليك في التصاور وتوري لك زعما ال bassin وزعما مرسومه هكذا. عرفوا باللي راهي مريضه، راهي مريضه مرض مقود، ما مرض. شوف اكتئاب، ما نقول لك اكتئاب، ما نقول لك ناقصها في الدم، ما نقول لك عندها البواسر، ما نقدر نقول لك عندها مرض شلل عقلي، ما شوف خلطهم كاع ديرهم في مرض واحد واعطيهم لها الهديه. راك فاهم؟ شغل نهار كامل هما معمرين ويابتو، وتزيد تتفاخر زعما باللي الزين. شوفوا الزين تاع الصح، شوفوا الزين حروفه كيفاش دايرين. قمة الوقاحة كي نسمعكم تهضروا هكا، يا les culottes تكم نهار كامل وهي تبان للناس، تهضروا على الزين. كيلوطا ما عندكمش كي الناس ساطرينها، تهضروا على الناس في الزين. انت راكي تشبهي الكيمو، كيمو شباب هو يشبهني وخلق من الشبه 40. على انت وخوك ما تشابهيش، انت ولد عمك ما تشابهيش، وانتي ومؤخرتك ما تتشابهوش. ها قولي انتي واختك ما تتشابهوش، انتي وبنت خالتك ما تتشابهوش، انتي وكيمو عندكم شبهين، هي التقنبيعتين، تقنبيعتك وهو، انت وهو، هذيك سي. لو كان نشوفكم من الوراء نعم تتشابهون كلكم، الا تدخلي في خلق الله. تحبي تزيدي تستهزي نزبلك انتي والطحانه هذيك تاع حمارة راس، هذيك اللي تبيع لكم الشميعات لتكبير المناطق الحساسة، هذيك الخامجه نهار كامل هي مع يماها، ويماها طالعه تقنبع هي وبنتها، وطالعه وتقول لهم ما عنديش خويا، ما عنديش بابا، ما عنديش على واش نحشم. يا الخبيثة نحيتي الحجاب عاودتي لبستيه. شتي راحك، عندك عقده مع نفسك، شتي راحك ولا ما شتيش؟ هكذا يا نهار كامل تديري في les crèmes، نهار كامل تطلصي تزيتي في راحك، تعيي ما تزيتي، ما كاش اللي يجي يسرح لك هذاك الزيت باش يزيد يمشي ويزيد يدخل لك في البشرة ويزيد يعطيك شغل الجمال كيما راكي حاسباتو انت. خي حماره يا اخي، طلابه كي انت كي يماك دير معاك ال live ولابسه معاك النواظر. شو الوقاحة كيفاش دايرة، شو الخبيثة هذه، شو قريب ترباو كاع، ترباو نتوما برك، شو ها ترباو نتوما من بعد ساهل تحوسوا نتوما تربوا الشعب نتوما. شو كيفاش دايرة، شو يا ربيني واحد ما عندوش. انتيا لو كان هضرتي في حوايج اللي يليقوا بك ما وصلتيش للمرحلة هذه تاع راكي تدي في الرخص من الكبير والصغير يا الرخيصة اللي ما تسوايش. سمعتيني ولا لا؟ لا يماك دايرة معاها live وطالعه معاها وتبيني في تقنبيعتك نهار كامل تطلصي منا وتبيعي للناس الشميعات باش يدخلوها فيهم وتزيدي تقولي لهم راني مجربتهم، ويماك كي الحماره واقفة معاك تما. فهمتيني يا الحماره؟ فهمتيني؟ شوفي العار اللي وصلتوا ليه، شوفي يا الخماد، شوفي يا الخمجه اللي ما تسوايش، مطلعه يماك ودايرينهم في ال live وانتي تهضري على المناطق الحساسة ويماك فخورة بيك. راحي استري روحك واستري يماك، خماج وليتو بني عداس. على بها ما لقيتيش اب وما لقيتيش اخ يجي يدخلك للحياة الطريق المستقيم يا الخمجه اللي ما تسوايش. كاين بنات ماشي عيب ما عندكش باباك وما عندكش خوك، العيب الا خرجتي انت تقم المناطق الحساسة، قلة التربية وقلة الوقاحة يلي ما تحشميش، وهذيك اللوم اللي راهي واقفة قدامك عيب ندخلها في الحكاية بالصحة. كان عطا ربي وكان رباتك، نحي النواظر انت وروحي استري روحك واستري بنتك، وش حشموا على واش راكم ديروا نهار كامل نتوما تحطوا في بناتكم ونهار كامل نتوما تقنبعوهم للشعب باش يجيبوا لكم زوج دورو. جيت تقول لك ماما راني نبيع في هاد الشميعات، روحي قولي لماما كان ندخل الشميعات وراني نشوف حوايجي راهم يزيدوا يكبروا ويزيدوا قدام. وقيحين وصلتوا تهضروا مع والديكم بقلة التربية والاخلاق. الله يحرق جد اللي رباكم. امهات زعما مسطورات. والتربية داخله غير في العطاء والعطايا، الكلام والتوعية للناس غير في الفساد. خماج في خاطر ربي لو كان كي الزبل اللي عندك نهار كامل نتوما حاطينهم ونهار كامل يتطلص في وجهها حماره، خلعها وجهها مدور، وجهها كي تاع الخفافه هكا. روحي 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 ديري الريجيم كي لياتك، روحي عندك وجهك هذاك تقول ليموجي هذا لو يضحك، كي تشوف هاد ليموجي، كي تشوف هاد ليموجي لو يضحك هكذاك وجهك. شتي ليموجي هذا الاصفر لو يضحك ميت بالدموع هكذاك انت تاني، بصح انت هذاك اللي معوج هكذا بقرة. المهم دنيا الرياش في السجن، داليا في السجن، شيرين قلت في السجن قريب تروح للسجن، شيراز في السجن، جيجي هذاك في السجن، لي وشم راهو في السجن، حبيبي ايمون راهو في السجن. وحيدة قرج للأسف الشديد راهي في السجن. هذا كاع كي دخلت انا كوكو ما نديروش في الحساب، كوكو non، كوكو ما نديروش في الحساب، كوكو يتبع الدراري ما يدخلش مع même في الليواط تاعو موسخ، ما خصوش ما قريتو ما يدخلش معانا، فاهم؟ روح خويا روح. هذا ما صدقنا نحاربوا في المخناتين، نحاربوا اللي يعطوا تاني في المخناتين واللي يديروا في المخناتين واللي يوكلوا بزاف. خلاص قعدت وحدي، داوهم كاع للسجن. دو كيفاش ندير انا؟ دوك كيفاش ندير؟ عندنا حل واحد برك، هو نديبانيو بالمسلسلات تاع رمضان حتى ربي يكتب مكتوبة. كريم راهو في المقدمة تاع الدخول للسجن. نعم خويا، نعم نعم نعم. شكون؟ شبينا اللي كنت تحوسي عليه؟ وخلاطة الله راه داخل عليها كاراتيكا ما راحش ياكل، تقولي راهي بيضالي. يا جدة أعبال صوتية تاعها طرطقون بالكارانتيكا. راه من تحب روحوا نقصدوه. هيا هيا هيا. بلال كي راك؟ غاية؟ كي راكي بنتي غاية؟ موت عليك أنا. ربي يحفظك. بلال راني مسحقياتك. قولي لي. قول له. يا بلال قول جبتك ربي، رانا جاي لك في واحد الامر غير انت اللي تسلكه. مرحبا. اودي كاين زوج ما باش تفهميه وباغي انت تونجيهم لنا ان شاء الله، وعندي حنين غير انت اللي تفريها بلال خويا. صافي باش نرونجي بيناتهم. راح تدوا لي الشاب بلال باش يرونجي بيناتهم، هذا هو الدور اللي تعطوه له مسكين. ها اهلا رمضان وتعطوا له الدور دوكا يرونجي. ها السيد عنده الحفلات، عنده les galas، عنده les mariages، عنده الاياد، عنده الاناشيد في ليلة 27 هكذاك ديرونجيوه السيد ياكل في الكارانطيطه. ها ضرب عضه هكا جا طيح له واحد ال morceau دار لها مزيان. جا حراشي سلكني من اللقطة تاعه. ها ميرسي الحراشي، toujours يجي الحراشي في الوقت المناسب يا الطحان. تحياتي ليك العزيز. شبيك قاعدة؟ المهم للأسف الشديد جبت لكم شوية الاكتئاب على بالي، زيدوا معايا شوية قودين. حتى الهداف، يا الهداف انتوما ماشي تاع ال sport. تاع ال sport كي تحبس ما كاش ماتش تغلق القناة يروحوا يرقدوا. انتوما او ما تعياوش وتزيدوا ديروا لنا التفاهة هذا. ها روحوا روبوزيو، روح راشي، روح روبوزيو، روح. والله العظيم الهداف نضل نشوفوا المواقع تاع العالم وتاع الملاعب وكذا، دوكا تدوروها دوكا chanteur يدور عندكم في قناة الهداف. واش يقول علينا الجيران واللي يحكموا في الاخر الجيران اللي منا ولا لا؟ لا. هم الجيران هذوك تاني مقودين كاع. زيد زيد، كمل معايا، كمل. ان شاء الله حاجة خير، مرحبا. بلال، بغي يسقسيك. قول لي الا عندك الوقت، راني متضايق انا، ما تجيبليش هذيك التيرة تاع sentimental. واش قالوه؟ واش قالوه؟ راني متضايق انا، ما تجيبليش هذيك التيرة تاع sentimental. تعرف les sentiments تقول. خالتك المستوى. شتو شحال نتوما شعب باسل؟ جيت تستطلع دير فيك خير باش يرونجي لك، تقم بيه لك وديرو فيه، يجي زعما يرونجي، زعما شغل حب وغرام زعما بين زوج يرونجي، وانت تجي يرونجي، جاي تقول له غني لي. اركب فوقه، اركب اركب، دي اركب كورديشه وروح اطلع فوقه هكا وعوق رجليك وروح يديك يضرب بك دوره. صامت باسل في التمثيل وتقودوها معايا. ما تكملش، ما تعرفش même pas كيفاش تبدا اللقطة وكيفاش تكملها، ما تعرفش. غني لي بلال قد الحمار، هاك عطا ربي، راك تجود في المساجد يا الطحان. لبسوا لك costume يتمنيخوا بيك، ها عطا ربي تروح هكاك سبر لا ايه، تروح هكذاك كيما راك تلبس كل يوم. لبسوا لك costume، عطاو لك طفله صغيرة مسكينه جايبينها معاك هكذاك مرجله هذيك الطفله. طلقي روحك بنتي، طلقي روحك شوية بنتي، هكاك باباك على بالي يدخلك في واحد العالم ماشي ديالك. والله طلقي روحك بنتي، كي تهضري ما تزيريش شغل كي تباني كي تمثلي، ما يكذب عليك لا ويقول لك كي تمثلي مليح، انا نقولها لك، فهمتيني؟ باك هذاك هو يجيب لك الرجال وتشطحي معاهم في صغرك هكذا، كي تكبري ما كاش اللي يسالك، تشطحي معاهم كاع كاش اللي يسالك، parce que باباك خلاك تشطحي مع الرجال. ما تقول لي طفله صغيرة نيدك نجيبك، انا بنتي بحرمتها، ما يجيش انا واحد وهلا ياه وهلا ياه ويشطح مع بنتك. عيب عيب كبير، بنتك يشطحوا معاك وهي صغيره. خي حمار يا تربيه تاع اخر الزمان، داير من قوشه موطو موطو وتعلمها الهضرة تاع التخرقيز. راه خويا راه شاب بلال وغني لي وال social كيما بكري ها ورمضان وفرحان. راه خويا راه دو حكايتكم وروحوا مشوا تقودوا عليا كاع، مرضتوني في هذا رمضان. راه راه بهدلت، راه cameraman مقود، السيناريست مقود، المخرج ربي يجيب، الممثلين مهابل، الدعارة دايرة ضل، الا هذاك بومدين. انا شفت واحد هذاك بومدين، واسمو هذاك بومدين اللي كان يتورني بكري، واسمو بومدين كيفاش؟ واسمو هذاك امين بومدين هذاك. تحياتي ليه، تحياتي لهذاك امين بومدين، تحياتي واحتراماتي ليه. او دار واحد الكام شغل، دار واحد ما باش الا في مقطع في مسلسل ولا دار حصة ولا الله اعلم، دار كيفاش راهم يديروا في Alger Centre. عجبني الفيديو، كذب على الله حرام. راه تكل على الله، راه خويا راه تاكل كارانطيطه وتغني وتروح تصلح. مقود هبلتو الشاب بلال، هبلتوه هذاك بلال الصغير مسكين، دوك يكبر راهو شاب ومازالو صغير، هبلتوه tellement المشاكل شيبوا له راسو هو بلال الصغير. سيدي ياكل ديرونجاوه، جاو عيا تصلح لنا وبنتو تهضر وانت غني لي وروح مقاو. خلاص خلاص عذبتونا يا شيخ. حول ولا قوة إلا بالله. غير طحن المقود المهبول الغو normal. المهم مقبلة دخلت قلت والله غير العظيم غير نصور لهم اللقطة هذه عندي في الدار. شوف حابة روحي اليوم، مش عارفه ما نحب روحي شابه، ما كان بالك انا مشي شابه طيحت روحي شابه. شو دوك تقاشة؟ عندنا مكالمة ولا مع الناس؟ انا تبوير الله الله ثانية صحة. اهلين السلامة ربيعة، مرحبا. هاي شبحت روحها. نعجبكم ها، نعجبكم يا طحان. بالك قلت لها شعرك سقمي روحك بدلي بهدلتينا. هاي شوف اليوم طلعت ماماي كاينه. وانا يقدمها لكم دوكا يا بصح تقاشر يا جقجيقه. واسمها déjà واسمها واش كانت واسم؟ والله غير احتراماتي ليها والله ما نعرفها. واسمها شو تقاشر؟ مكالمة ولا مع الناس؟ عندنا مكالمة، عندنا. اهلين السلامة. بصح ما تزيديش ديري هكا، يلا يسجيك، ما تزيديش ديري هكا، كي تهضري ما ديريش هكا، فهمتيني؟ اوقفي شويه، اوقفي كيما سليمة سواكري، اوقفي اوقفي شغل هكا. كي كانت دير ديك الحصة شغل تحسها شغل مراة جزائريه، شغل عندها واحد style تاعها. دايرت لي زوج les 100 mille هنا تخلعي للناس. وما تزيدش تدخلي في الطيابه. ديري انتوما ديروا لوبيا ماشطو بالدجاج وديروه في ال four. شو ديك اللي هضره؟ لوبيا ماشطو وديروه في ال four وديروه بالدجاج. امية نكسر هذاك التلفزيون. واش اللفعة؟ شفتك البارح، شفتك اللفعة، ها يا الطحانة. لا حول ولا قوة إلا بالله. دخل. كبري شوية، كبري شوية، كبري شوية الحمارة، كبري كبري شوية، كبري شوية. كي هبلتي كل نهار تطلعي بالجوكر، نهار تطلعي ديري الماسك، نهار تطلعي ديري حواجبك، نهار ديري شواربك في فمك، نهار كامل داعينك زعما تهبطيها تخلعي في شبيك هذا؟ كبري شوية، كبري شوية اخي حمارة يا اخي، اخترت تشبحي روحك فوق الزيادة تكحلي حتى لهنا، شبيك كليوباترا؟ حشمي شوية. كاش اللي يديها فيه اللي يجي بعبص فيك، احشمي شوية. سطري عباك وليتي شغل تلمو وليتي باسله، شغل ولات تبان فيك، فهمتيني؟ شغل كل ما دير دوك اي حاجة ديريها شغل باسله، شغل ما كاش فايده، فهمتيني؟ طلعي زعما هذاك الاخر زعما تحلونينهم تمام باش يدوها فيك. راحي راحي عيفتيني. عم بعكم جاو جابوا بلال صغير، ربي ان شاء الله ربي يهديه ان شاء الله. بعد ما شي شاب شعره هو بلال صغير، هرب جابوه باش يفركت لهم هاد الحكاية. نسيت بقى باش نوريكم هاد اللقطة هادي او الحق للدار بعد ما غنى له ال social. دوك حنا ولينا تلمو الفيديو تاعهم نقصوا لهم باش ما يعصركمش الاكتئاب 100%. امين بومدين، بارك الله فيك. نسيتو دقيقة راني جاي، عجبتوني ونقول واش نسيت. دقيقة دقيقة معليش، بارك الله فيك. les hommes لازم الهضرة، لازم ال communication. ارواح انت وجي هي وتحاسبوا وصفي لي بينك وبينها وقول كلام شباب، كلام رزين، غير بالعينين، غير بالعينين. كانت باينة، كانت باينة بلال، كانت باينة خويا العزيز، ولا تغني لهم غير بالعينين الاحساس. محمد مشي تأزموا الامور وتولي في كانت باينة تكمل كيما هاك. ها الهضرة، شفت الاغنية خصنا ندخلوها في الاسرة الجزائرية normal. ايه عنده الحق، ماشي انت دوك ديري شغل بنتك تكسر لك كاس، غير تكسرو حتى تكسرو وتشوفي الدنيا تقودت، تقول على بالي كانت باينة تكمل كيما هاك هاد اليوم ولا لا لا. ايه زعما شغل تزيد عليها زعما باش تبانوا المرايل، زعما تعرفوا التمنيخ هاك، فاهم شو زعما حافظين كاع les codes. كل واحد يتجبد من قزيبته، سمعتوني؟ كل واحد يتحسب على قزيبته. هادي الهضرة. نروحوا لبومدين. امين. شو شو حيوان الكنغر، كل احتراماتي ليه والله يا خاساني، والله ما شوف ما تزعفش عليا، انا غير نضحك والله غير نضحك، جاتني في راسي قلتها لك، ما تزعفش مني عادي والله غير normal، اقسم بالله غير normal والله. غير خلينا قول لي واش حبيت غدوه، قول لي اي حيوان حبيته والله غير نطلع انا نزيد نقوله، ما تزعفش مني برك، انا غير نقصر هنا، هذا ما كان. بلال الصغير مسكين يغني يغني يتورني يدوخوني شغل هيفا وهبي. المهم خلينا منه. امين بومدين، تحياتي له. وراهي الحصة تاعو، هاي لك عجبتني. ما تفيلمينيش خويا، ما تصورنيش، معليش. Est-ce que تقدر تقول لي منين شريت اللبسه تاعك؟ شحال شريتها؟ اذا originale ولا لا؟ واش داك اللبسه تاعي؟ واش دخلك في اللبسه تاعي؟ اللبسه تاعي في الدار، انت واش راك دير هنا؟ انا المحتوى تاعي نسقسي الناس هكذا. تسمى انت تمشي في الزنقة وتسقسي الناس شحال شراو اللبسه وين شراوها؟ ايه normal، صباح سقسيت السيد لابس 30 مليون. ايوا من بعد كي يلبس 30 مليون référence، يلبس 30 مليون هو ما يسواش انفار. ايه بعد تسقسيني شحال شريت حوايجك، كاين ناس ما امين بومدين، نقول لك احتراماتي ليك وتحياتي ليك خويا العزيز. شرا درتها في بلاصتها، انت les hommes درت شرا عجبتني فيها خويا العزيز. هادوما ولاد الاصل، تحياتي ليك واحتراماتي ليك خويا العزيز، فهمتني؟ هادي هي الهضرة، donc تشر على فايزة يديروهم. تحياتي ليك خويا العزيز، تحياتي لامين بومدين، احتراماتي ليه. الحمد لله مازال كاين الرجال toujours يديروا حكايات، او يشر على داك الخبيث تاع احمد رايك، او يشر على هذاك اللي يخدم مع هذاك اللي شعرو صفار، او يشر على هذاك راك على بالك على الاخر بلا ما نيغاس، فهمتني؟ او يشر على دوك العارضات اللي يجيبوهم يقنبعوهم في Alger Centre يقولوا لهم واش ديروا واش ما ديروش، راك فاهم؟ او يشر على بزاف حوايج، شغل ضرب message في 300 الف message. خدم عقلك برك، راك جاي هادي. او يشر على نهار تيفي، او يشر على الوسمو، فهمتني ولا لا؟ او يشر على بزاف، malgré tout هو منا ومنا، بصح malgré tout هكذا كيما راهي. زكي بسال ما نزيدش نهضر عليه. زكي يدي حكايته، الله يسهل عليه. سيدة مريض موسوس كاع مقود كاع نزيد نهضر عليه انا. جايح يبعثوا له هذاك الراس تاع السبع يتوسوس. يا واش راك تبعت لي؟ مشيت وطيح له، مشيت قود ودير. وانا واش راك تشوف فيا واسمو، تشوف فيا جيجي انايا تبعت لي. شبيك هذا؟ شبيك هذا زعما شغل الاخر؟ واش تحب نهضر؟ ما نهضرش فيه هذاك، خلاص الله يسهل عليه. المشكلة شوفوا واش صرا تاني. والله ما فهمتك، ها والله ما فهمتك، ها والله زعما علاش دير هكذا وهذيك هكذا؟ عباك هذيك واش دير؟ Non عباك شكون اللي يديرها هذيك هكذا وهذيك هكذا؟ عباك شكون يديرها؟ Non يا اخي عباك شكون يديرها؟ معليش نقولوا هذيك اللقطة الله يسهل عليك، بصح علاش هكاك تروح وتجي هكذا؟ زعما لو كان شديت ال volant كنت تمشي تقبل هكا وقت تمشي وتغني هكذا ودير غير براسك هكا، il est où le problème؟ نعيطوا لو كان زعما درت، كان ما درتش هكذاك بالك يجوا يقتحموك les renforts، ها ولا نطلبوا حنا les renforts باش يجوا يسلكونا ما التمهبيل اللي دير فيه. احشموا شوية، احشموا شوية، والله غير احشموا شوية. هاد التمثيل هذا يجي في اكسيون عالمية، شغل باش تتمهبل خصك تكون شغل تكون سوبر ستار باش تجي عليك، راك فاهم؟ même بالضحك خصك تبلغ message للناس، راك فاهم؟ بصح والو، انت تمشي فوق القروه ولا في الطروطوار ولا ما بيش وراك costume هذاك على بالك. والله العظيم غير شوفها، اقسم بالله شوفها قرعتوها، اش قرعتوها؟ والله قرعتوها، والله قرعتوها. تخلعوا الناس غير بال matériel وزعما حاجة كبيرة وزعما شغل دراهم. والله على بالك باللي الحاجة اللي تخليني امزاي ميرسي طه، تحياتي لكم، راك فاهم؟ شغل كي نشوف حوايج هكذا نقول لا حول ولا قوة الا بالله، والله نقول لا حول ولا قوة الا بالله. فاهم؟ الناس دير تمثيل وتنجح والشعب كاع يفرح بها، العام الجاي تزيد دير تمثيل، تزيد تطرطق الدنيا وتزيد تولي عالمية حتى نشوفها في هوليوود. حنا jamais الممثلين يزيدوا القدام، toujours يزيدوا يقبعوا للور، toujours يعاودوا يولي اللور. شغل ربي شغل ساخطره، راك فاهم؟ شغل ربي ما على باليش شكون دعا علينا ورانا نخلصوا. toujours ينجح واحد غدوه من ذاك يعاود يسقط. قراونا هكذا ولا لا؟ لا. اللي ما redoublاش في وقتنا غير راح يقعد على روحه. واش راك داير دوك؟ على licence وعندك bac+8 وما بيج عندك الدكتوراه. ايوا به، ايوا به. بصح عندك هنا ما كاش اللي يجي يدي ويجيبك، ومكتوبك يلحقك حتى لعندك. ورد بالك الحرقة، زعما تقول نروح نحرق وندير وندير، راهي مقودة والله غير ما حيغلقوها، اقسم بالله. قال لك حيغلقوها، الا غلقوها تخاف. هنا بيوتي. الهلا يطلق صراحة، الهلا يطلق صراحة. روح مشي تقود انت تاني، روح الهلا يردك انت كي هي. الهلا يطلق صراحة. روح خويا روح. زيزو راهو داير دوكا، راهو داير النشرة تاع الجو في الدار عنده. شبيك؟ كاش اللي يحكم فيه؟ عنده الحق. للأسف الشديد أنا هاد البقرة هادي ما كنتش حنهضر عليها، بصح هادي باش يكون message لواحد آخرين. هذا ما كان. زوجوني، أنا راني نقولها لكم يا أمي أخويا، الله يفتح عليك البيبان ما تدبرليش شي راجل. ما على بالهمش واش عندهم مع جدي انا، ما على بالهمش، ما على باليش انت وانت، ما على بالهمش حنا واش عندنا مع هادوما باش نهار كامل وهما يديروا لنا في النداءات. كما نداء استغاثة ولا نداء العلاج ولا نداء الاستعجالات، نداء غير في التقنبع، غير الو راني مقنبعة وما على باليش وشوفوا شكون يجي. احشمي شوية، احشمي، احشمي انت، خص اللي يجي يركب اللي يجي احشمي شوية، احشمي يا البقرة، احشمي. نداء استغاثة، ها إنني أغرق. نو زيدي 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 يا طحانة زيدي. زوجوني، أنا راني نقولها لكم يا أمي أخويا، الله يفتح عليك البيبان ما تدبرليش شي راجل. كاع ربي ما يهديكش، أنا أنت تعجبني أونكا كاش حاجة ولا. شوفوا شوفوا البقرة. واي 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 واي، أكيد زغرتي، يا زغريتها من الفوق، زغريتها من تحت، زغريتها بين الآخر، الجيران يسمعوك، ما تحشميش. قولي ما تحشميش. والله ما تحشمي، والله ما تحشمي. أوبرا شوف لي راجل باش يتزوجني. بكل وقاحة قلتيها أوبرا شوف لي راجل باش يزوجني. وانتي علاش الرجال يشوفوا فيك انتي؟ انتي طالعة دايرة سلعة شغل للبيع، شغل دايرة نفسك راكي نحسك تلمو سخون على اوت، شغل نحسك اكثر من ال four اللي عندي هنا، شغل انتي four، راكي فاهمة؟ ضليت مكلوبة، ضليت تحوسي على الرجال، راكي فاهمة؟ هذا هو المشكل اللي فيك، فيك كبت نفسي. هذاك الكبت خصك تروحي تشوفي un psychologue ماما، تروحي un bon psychologue تبعي عنده 16 يوم في الشهر، اللي بقاو تروحي ديري فيهم اليوغا، تروحي اليوغا ديري هكذا وتحلي رجليك bien، شغل رجليك هكا يتفتحوا وتهبطي، شغل ال bassin تهبطي، ويا ربي وتحسني بتحسس، تولي تحسني بتحسن، تولي bien. تما كي ديري كاع هاد الحوايج تقدري تروحي تشوفي كيفاش التجربة تاعك مع المجتمع، تشوفيها est-ce que قبلوك ولا ما قبلوكش، يشوفوك est-ce que مازال كي سخونة ولا مازال كي سخونة. شغل خصنا ندخلو لك دوكا ديك، ندخلو لكم الاخر le test باش نعرفوا شحال درجة الحرارة. ما نقولكش هذاك ال thermomètre parce que انت ما الترمومتر راهو صغير، انت هذاك الترمومتر ما يلقالكش الحرارة ديالك، فهمتيني؟ parce que يكذب علينا، على بالي هذاك الترمومتر راه من داك مقود، تحطو نص ساعة بيت باش يصوني، من بعد تحطو غدوة من داك تزيد الاخر تمتم يصوني، حتى هو مقود ولا لا؟ لا. لهذا هذاك الترمومتر انت تقدري تستعمليه في ايتها من الحالات. سمعتيني يا الممرضة ولا المرضى انت ولا واش نسميك؟ لهذا. تحياتي الناس تلمسان، راكي بهدلتي بهم، سمعتيني؟ تلمسانيات ما يديروش هاد الحوايج اللي كديري فيهم يا الخمجه اللي ما تسويش، اللي ما تمثليهمش، فهمتيني؟ نهار كامل تعرضي روحك باش يتزوجوا بك. شوفي واي واي واي، حيا ليا انا tiktokeuse وانت اكثر و artiste وشباب وطويل. oui حيا ليا. قلت لكم خصها لي يتلوط بها. قلت لكم هذه لو كان هكذاك الاخر يفريها هكذا منها ملي والله غير تسكت، اقسم بالله ما زدت هضرت كلمه ما زدت تقولها، فهمتوني؟ هذه خمجه، هذه خمجه من الخمجات تاع اللي عندهم تاع الاخر. اي تسأل، اي تسأل، ايش تسأل، اي تشرك هذيك. شكرا. والو اختي انا خاطيني هذا الرجل اللي هنا، انا خاطيني. No I don't care. انا want كيفاه؟ واش قالت؟ والو اختي انا خاطيني هذا الرجل اللي هنا، انا خاطيني. No I don't care. No I don't scare. I don't تقنبع، ماشي I don't scare. No لا لا، ديري لي كيما الخليفة. ما بيش عندكم على لغة الناس الاخرى مليح المصاص وانت هي من I don't scare. راحي راحي راحي، مشي تقودي على روحك، راحي راحي مقعودة خمجة كيما هادي تطلع باش تقول لهم non est-ce que انا نحب راجل يكون هكا وطويل والاخر. روحي نقي روحك، روحي روحي كي تريحي بالدعارة، روحي روحي الريحة حتى طلعت هنا، روحي merci non روحي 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 لا لا يردك، روحي روحي تتشبهي الفريد ربحي قودة انتيا تمتم درتي روحك مؤثرة قد tiktokeuse تقنبي عكاز انتيا ماشي tiktokeuse، سمعتيني؟ انت غير طلعي تسخني في هذوك les mineurs مساكن. تحياتي القشيحة. شوفوا معايا داك البوبالطو، شوفوا كي نقول لكم الكافيلة تحلب راهي مقاودة. انا jamais قلت هاد الهضرة، بصح كي نقولها لك ديها من عندي رسمي. كي نقول لك الكافيلة تحلب عارف باللي الدنيا راهي بدات تتطوى. شوف معايا. كي نشوفك دمعانة نقنبع في الحانة ناكل في البانان. شفت يا القواد، شوف شوف قدك قد الحمار، شوف شوف ما لابسش نواظرك طالع معك عاهرة تسوق بيك وانت يا كليت البانان ويا الحنان وديك منافق. شفت ال social، شفت ال social الأزمة اللي كنا عايشين فيها. شفت، حرر نفسك بلال، حرر نفسك، ربي يجازيك. عباك عندك حسنك شغل حجيت كي تحرر نفسك. عيش راجل يا طحان، عيش. شفت الفيديو هذا، شفت الفيديو هذا راهو ضربك بشرة مقودة. راك تشوف الفيديو هذا كي توريت هذيك واسمها هذيك نورز، هذيك نورز اي تحب بوم زنزن، هاي تسوق بيك هكذاك وشغل بقرة ديتها حتديها الكوري ولا كاح تقنبعها ولا تقنبعك الله اعلم. شوف شوف اسمع مليح هاد الحكاية وفهم وتعلم من سيدك يا الطحان، فهمتني؟ سقس. خاش خوك ما يربطش البقرة للعجمي، خوك يدي البقرة للعجمي. لازم تكون ذكي، لازم تكون ذكي. خوك ما يربطش البقرة للعجمي، خوك يدي البقرة. سمعت يا البقرة، سمعت يا القواد، هذا يقود لهذا ذكي يا الفطرامي. نوض تقود وليدي، نوض نوض نوض، ذكي ذكي انت، ماشي ذكي انت مزكي. شو راك جايب؟ شو انت ذكي؟ راك فاهم؟ نوك غلط، غلقت. 50 fois انا ذكي. انت ذكي. وبلال في الطوموبيل فرحان بالطفله. غمي غمي المنافق ونشرب في الحنان. يقتلني يقتلني يقتلني. هباك jamais شفت واحد قواد هكا جابوا له مدام ما فرح، راح يديها الخرج. ما عندهمش الخرج تما في دبي، ما عندهم دراهم. ها منافق زعما شغل محسس. شفت وما لابسش نواظر، ما على بالوش وين راهو، في الطريق هذاك بن زايد ولا راهو في بن عمران، والله الله اعلم. شوف ها oui عندك الحق. شغل نهضر مع نفسي ونجاوب نفسي. منافق oui عندك الحق، حرقة رولية oui عندك الحق. شفت كيفاش تجاوب روحك بروحك بروحك، انت ما جبتش روحك. شغل تهضر صح، تهضر واش راك تحس واش راك عايش، بصح بيك انت لا دير في التبهدل. بصح والله غير ال ex تاعك والله غير زلي جبهيج، انا شفتها والله غير شفتها، هذيك اللي كانت متزوجة به دارت story طلع يعايرها، قال لهم اوبيرا، طلع هضر عليها وقال لها كدا وانا طلقتها. non خلعاتك، ما طلقتهاش. non هي دارت لك الخلع، انت على بالك بها. تخلع في الدراري صغار تقول لهم انا اللي طلقتها وكاشيت واللي يغيب 24 ساعة. راح مشي تقود، راح حكايتك هادو زعما النصائح تعطيهم زعما الدراري صغار les mineurs. راح النهار كامل هما لاصقين في التليفون يهضر معاها شغل، راح تقود، راح خي مهبول. راح تعطي الامثلة للناس. ترى كان قاعد في القهاوي انت وهذيك الروبو اللي عندك هذيك بوشوارب قاعدين تما تتمنيخوا بالشعب. راح تقود على روحك، راح دير روحك زعما تغير عليها وتغير عليك وتحط يديك مع يديها. شفت المستوى تاعك كيفاش داير، راك فاهم؟ او هابط للجزائر او هابط يجي عندك للدار يفطر خويا العزيز. هديه هديه، الا شفتو في الجزائر روح هديه، اديه يفطر عندك، سمعتني؟ راه خويا راه. خامج يهضر على مرا كان مزوج بها، ما فيكش ريحه الرجال يا الطحاني اللي ما تسواش. جميع راجل يهضر في مرا كان مزوج بها عرفوا بلي رخيص وما يسواش، ما عندكش اصل نتايا. كان جيت راجل اقسم بالله ما تهضر في هذه الواقعة هذه، تطلع تهضر على مرا كانت مزوجه بيك، فهمتني؟ وليت تقولها تروحي المحاكم وتروحي تقنبعي وتروحي ديري. روح لتها بالزبل اللي راك تضر به يا الخامج. انت خامج ربي يحبها على بها فتح عليها باش ب la séparation معاك يا الخامج يا الخبيث. من نهار درت الجولة الاولى في زنزبار وليت كي المهبول، دخلوا لك زوج دورو وليت كي المهبول، جهلت جهلت جهلت. صاي بانت لك هادي الدنيا بابيش وطلع مع هادي وهبط هادي عيب تحط story تاع فطور، تفطر مع بنات في دار وما عندكش الحلال معاهم يا الحمار يا اللي ما تسواش. سمعتني؟ انت وصاحبك قاعد هذاك القواد ديالك تاع بلال قاعدين في طابله وداير بينكم البنات وقاعدين ما كاين طفل صغير معاكم ما كاين والو، ومن بعد كي يطيح الليل يطيح القدر ولا لا؟ لا انت تدخل توحوح في ال chambre وبلال يدخل يوحوح في chambre ولا لا؟ لا ايه ما تمنيخوش بالناس ومن بعد تطلعوا قال الله. déjà انت تستهزأ بالرسول صلى الله عليه وسلم. خبيت انت زعما انت وشنو راجل؟ انت ريحه الرجال ما فيكش، ما عندكش الدين، ما عندكش الملة، ما عندكش الاصل، ما عندكش الشرف، ما عندكش الكرامة، ما عندكش الثقة في النفس، ما عندك والو في حياتك. تبقى هكذا هكذا غير القمع، ما عندكش على واش تعيش انت. راك فاهم؟ خبيث خامج. شوفوا معايا الفيديو هذا. رسالة إلى كل، رسالة إلى ديك التلمسانية اللي هضرت هادية. زوجوني أنا راني نقولها لكم هادي يا أوبرا خويا الله. راهي الله يعطيك مصيبة، راهي أوبرا خوك يخليك إن شاء الله ويخليك بلا كيلوطات كاع. روحي روحي الله يعطيك حبة على من تقعدي إن شاء الله. هادية خصها دير واش راح نوريكم دوكا، وجميع انسانه فيها هاد الكبت هذا راح نبعتك المركز اللي تقدري تتعالجي فيه. هذا هو، راح ندير لكم publicité باطل، تروحوا تعالجوا كاع تما. هادي الحكاية. سيدتي اوانيسي سادتي، جربتها وحده كانت قبلها دايرة هكذا، هي راحت لواحد البلاصة راهي شفات، ولات شوف ولات bien، ولات تنوض تجري، ترقد تجري، ما يجوهاش لوخ والو، ما تنوض والو، تنوض bien، شغل كلش bien، فاهم؟ ها هاي هاي وين راحوا. بعد ما شفت هذا المنظر باين حنوني ما غاديش نسمح فيه ونروح ونراطيه. والان مع المفاجاة الكبرى. مع المفاجأة الكبرى، شوفوا معنا. والان مع المفاجاة الكبرى. اي اي واش بيك؟ شتي شحال تحبي تبيني العيطه تاعك même في الماء؟ دوك وشنو دغدغك الماء؟ راه يوجع فيك الماء. هايا وشنو زعما مثلا ماذا جرى لك؟ زعما واش صرالك؟ هايا كي تعيطي وتوحوحي تما يا الخمجه اللي ما تسوايش. شفتي كيفاش تشري بطريقة غير مباشرة؟ انا نقول لك الشعب يبزق على شجرة يولي تولد حاجة اللي ما يستاهلهاش، تعيطي هاد العياط هذا يا الخمجه اللي ما تسوايش. Bébé، خصك ال biberon هكذايا، نجي نشدوك كي ال bébé ونعطوك ال biberon ترضيه باش تسكتي. هذه البكيه ماشي normal، هذه البكيه هذه. كنت راحي تسطري روحك، كنت راحي تمشي تقودي ماشي خير. راني دوك ندمت، راني ندمت العيطه هذه دوك c'est bon. راني كنت حنبعث لك البلاد كاع يروحوا تما. هادوك t'imagines انت وحدك قلبتي لي الغابة، كسرتي لي كاع الديكور. القول كاع يروحوا للشلالات ويروحوا للهضاب ويروحوا للقرى والمدن والجبال يصوروا ديكور هكذاك. انت تما داخله بالسروال، داخله بالاخر ما صاد، وتزيدي تصوري داير الحجاب تدخلي مسطوره. شوفي بالحجاب ومسطوره وتكشفوا في روحكم ب les vidéos. شوف ديك الوقاحة اللي وصلنا ليها يا طحان. بالك دخل فيها الحنكاليس. ايه بالك الحنكاليس زلق تما. تعرفوا الحنكاليس؟ والله هذا هو الحنكاليس. اصلا نوريك الحنكاليس اللي ما يعرفوش. صبرتو ندخل جوجل الحنكاليس دقيقة. أين هو؟ ها هو، أصبرتو. حنكاليس، كحنكاليس البحر خرج لي. هذا هو الحنكاليس. هاوليك الحنكاليس خويا. شفتوا الحنكاليس؟ مانيش نكذب عليكم يا جوجل باش تقول لي بعك اوبيرا ولا ها جوجل الحنكاليس. هاو الحنكاليس. ها هذا عياط، هذا زيدي مانيش نسمعو. زيدي زيدي هاكي عيشة مزية حمد. وشنو شنو؟ بس كي تعيطي كي عيشة وكي تعيطي سلكي راك، سلكي راك، تجبدي لك راكي محنك اللسان partout. غير نوضي نوضي نوضي، راح يغنش روحك وسطي روحك، روحي لدارك. نوضي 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 نوضي، بهدلتوني راني عايشة. الناس غرقت بهم بابور وطاحت الطيارة والصندوق الأسود وكذا، وقالوا ما وعاشوا ما قالوش أنا عايشين. أنت دخلتي قنبعتي في الماء parce que أنت ما شتيش تقنبيعة كي زوطيتي، شتي داك السروال أو رسم لك كاع الآخر ديالك. برك الشعب ما ينتبهش، هو عنده لقطات ممتعة برك والله ما يعرفش même pas وين يفيزي. هو بالك فيزا على العيطة بصح كاين لقطات واحد اخرين. عضها تمساح، هذه هي، هذه عضها تمساح او يتسمم التمساح، عندها امويه دموية مقودين. اما عندها هذوك الاخرين تاعها شغل ماشي الاخر، هم يخرجوا كبده كبده كشاك شغل كبادي، ما عندهاش الاوعية والامعيه ولا ما عندهاش هي. او التمساح يقدر يموت يعشي مسكين ديال الانقراض ديالو. لهذا ما تكسرش راسك. هذا تاع الحنكاليس اللي يزلج زبو مزلج، راك فاهم؟ يزلق، راك فاهم؟ يزلق كاع، فهمت؟ frottoir. هذه الهضرة. واه واه، شتو العياطه تاع الدعاره؟ شتو هذيك العياطه تاع الدعاره؟ هذه هي. علاش نقول لكم هاد الخمجه راهي خمجه، اكبر خمجه كاينه. من بعد كيقول لك عورة المرأة ولا لا لا، ايه. ومن بعد الشيوخه والاخرين كاع ما يشوفوش في هادوما، يشوفوا غير في اللي يهضروا في الناس واللي يهضروا باش فين يقنبعوا الناس. هادوك كاع ما يشوفوهمش، يشوفونا غير حنا، ياك؟ العياط هادو ما جاب لي ربي يعطوكم رغبة non ولا يعطوكم ها bon vivant كيما يقول قشيحه. تحياتي القشيحه، راهو tranquille، خلوه سكت. شوف واحد فيكم يقول له كلمة، خلوه خلوه. هاد اللي شوف ساعة حتى يخلص رمضان ما نهضر على قشيحه، ما نجبدو ما والو، خلوه يتبعني نتبعو، ما كاينش اللي يسالي، يريح tranquille كيما هو tranquille. ندير له جولة ليلة 27، ليلة 27 نخرجوا من التراويح كاع ان شاء الله، ندير له جولة رسمية انا وقشيحه، رسمية يا طحان، diplomatique. شوف حبيتي تولي طرزانة؟ ها؟ وشكون طرزان؟ ها ما كرهتيش؟ ها؟ على بالي تشوفي بزاف طرزان، تخيلتي راك طرزانة وديري ها، ويجي واحد موراك هكا يجيب الحبلة هكا يخطفك ويطلعك للشجرة، كش خرشة هكذايا، خرشة في الشجرة، فهمتي؟ في السماء شغل كاين بكري كنا نريحو تحت في كوبيمات في السميشة، كان واحد الشجر شغل extra plat، او كولاد حومتي ما يعرفوها، اللي ما يعرفش هذيك الشجرة ماشي وليد العافية. هاي كاينه شجرة في كوبيماد في وقتنا كانت تطلع وتريح وتقدر تتكسل، والله غير تتكسل. ها ولاد العافية تحياتي ليهم، ما يعرفوها ولا وجل ولا لا لا. ايه انت يا خصك طارزان، دوك كي تلقاي طارزان ان شاء الله نعاود نقولو ليك. يلا تقدري تدي حكايتك وتروحي تمشي تقودي عليا بالعياط تاعك هذا. شكرا. المهم ما ملحد لي للاسف الشديد. عندي اتصال. عندي اتصال. كنت حنذكركم بالهدايا. عندكم اتصال ولا ما عندكمش اتصال؟ عندي اتصال. non ما عندك حتى اتصال، رانا نتمنيخو بيك دوكا. منال راكي مزوجة ولا ما كيش مزوجة ولا واش هاو صاري؟ كنت حنذكركم بالهدايا، لكن جاني اتصال. يلا مرحبا. يلا يلا كملي كملي، خفي ما تزيدي صح. الو عبلة وناس المدية، مرحبا. واش راكي؟ سلمي عليها، سلمي عليها. مبروك على بنتي، مبروك عليك. الله يسلمك يا عمري. العرس العرس. مبروك حنونة، مبروك. العرس العرس. يسلمك، يفرح قلبك ان شاء الله. واش راكي بنتي العزيزة؟ ان شاء الله بنتي. يسلمك حبيبتي، ومبروك ان شاء الله لكل البنات اللي يتزوجوا، العقوبة ان شاء الله كامل البنات. كذابة كذابة يا طحانة، كذابة. راه يكري الراجل، راه يكري الراجل ووريهن. ما tant que ما شفناش العرس وما شفناش كيفاش تغني في العرس وما ديريش العرس؟ c'est pas normal. ولا لا الشعب دوك انتم يا حب تامنوها، امنتوها باللي تزوجت. هاو الشعب دوك هو يهضر. اهضر يا شعب، اهضر يرحم بابك، اهضر اهضر، انا عييت من الهضرة. اهضر اهضر مليحة. ما شفنا ni عريس ni عروسه ni نقافه ni دقه المراكشيه ni شهر العسل ni شهر التقم، والو. Direct طلعت اني مزوجه. دوك انا تاني نقول لكم اني مزوج، انا راني مزوج. هايا ورا العرس امشي تقود الحلوة تاني، زيد امشي تقود. ايه ولا لا لا؟ ايه خلاص، هاو الشعب قال لك non. راكي تسمعي منال؟ جاوبي الشعب دوكا، جاوبيه جاوبيه. قولوا هكذا تزوجت باش في رمضان اوبيرا ما يهضرش عليها، قولوا هكا باش الشعب ما يميلهاش شوية. هاي دير حصة على بالنا دوك ياكدوا عليها، يقولوا لها يا القوينه يا اللي تمشي مع البنات يا اللي نهار كامل تتحكي. دوكا اوبيرا يقول هاي تزوجت يسلك، يقول لك normal اوبيرا مسكين قلبه حنين. هاوليك اقسم بالله العلي العظيم. غير راهي تكذب. وري راجلك، انت تتوراي بالحجاب ومسطوره ومزوجه، وهذا راجل يخليك تخدمي في الصحافة. بيناتنا هبلي، بيناتنا منال، دوك هذا راجل اللي تزوج بك بيناتنا يا راجلها. الا زعما انت صح، زعما انت بالك صح، زعما شغل هكا معليش، راك فاهم شغل زعما صح انت راجلها. بيني وبينك انت راجل تاع الصح يخلي مرته تروح تقدم هكاك في الاذاعة ولا ماكياج كاع في فمها وهي كانت تغني او لا لا لا. هم كانوا المنقبات يقولوا لها انت مثلا الاعلى. كش راجل يرضى بمرته كتروح تهضر مع الناس في التليفون؟ ولادي رجله تاعكم جديدة، سامحوني انا خصني في عود نهبط نشوف بلادي منا، نروح لداكار، نروح ديك لداكار، انا نشري منا vol برشلون داكار، نروح لداكار، ما كاش اللي يسالي، اللي حاب يشوفني يقطع الحدود يجي عندي لداكار. C'est bon، هذا واش راني نخمم انا، ما نقدرش نشوفكم ولا تشوفوني بهذه المرحلة هذه اللي راكم عايشين فيها. سامحوا لي، تديوتي تيدير ضل، وانا المخنثين ما نحبهمش، راك فاهم؟ نعشي تما داين كش حاجة ولا كش عفسه، نعشي انا داخل السجن ولا نعشي كش ما داير، راك فاهمني؟ بصح هكذاك نزبل اي مخنث ولا مخنثه كاينه، هذه هي. اوسا داكار، اوسا حوسي عليها في جوجل مدام، كتبي داكار DAKKKAR، فيها 3 K. شكرا. شوفوا أعوذ بالله. ماشي هذيك ال poupée اللي تقتل، ça fait peur شتوها، ما كاش اللي يسالي. أعوذ بالله. يا اخي ماشي انا زعما انا هذا وين صورتها، ها درت عليها capture، ها وين بعد الزين، وين زرق سعاني، وين يا زرق سعاني دي عنواني، وين يدك الزين اللي شوفي نباتوا عليه وشوفي قلبنا يخبطوا. ما تصلحيني الحل، شوفي والله عند دوك فهمت علاش دوك كنت ديري دوك الحوايج ومازال كي ديريهم. ميرسي جليل، شكرا 007، تحياتي. شعرك مطلوق انت تاني، فهمتوا بيكم مع داك الشعر نهار كنتو نتوما طالقينو تما، فهمتوني؟ والله ما على بالي واش عندكم مع داك الشعر. لموا شعركم، لموا طيبوا طيوبكم ولموا شعركم. هاكو من داك راجلك يلقى شعره في الماكلة ولا في الشربه عنده الحق يدور عليك، يدور عليك يرخصك، عنده الحق، عنده الحق. ومن بعد نتوما عندكم سبه واحدة، الطاقة كانت مفتوحة جا الهواء، الهواء هو ما اكزيستيش كاع، الاكسجين ما كاش، دخلها الطاقة، ما كان تعيط عليا ولا تسبني، الطاقة هي اللي دخلت الشعرة. لمي شعرك، لمي. هادي شعرتي، ايه هادي شعرتك، ايه دخلت في المرقه bien sûr ولات صفرة. هاكا نتوما ديروا في الله ربي يهديكم. المهم تحياتي للشعب، ربي يحفظكم وربي يهنيكم ان شاء الله. دقيقة برك. حبيت بك نقول خويا يوسف مزغني، نقول له تحياتي ليك وربي يحفظك ان شاء الله. المبادرة اللي درتها هذه في رمضان هذا تاع افطار. افطار الناس في شهر رمضان المبارك. بارك الله فيك خويا يوسف. وهو استكلف تاني بالمسابقه تاع حفظة القرآن اللي دارتها أم المساكين، حتى هي ربي يعطيها الخير إن شاء الله وربي يوفقها. ونقول لكم تحياتي لكم وربي يحفظكم. تلقاو غدوة إن شاء الله. صحة سحوركم وسهرتكم ممتعة. ما تنساو صلاتكم وما تنساو تسيو ال maximum واش ديروا.